السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير حبايب قلبي. هذا المخلف الاشعال ابن الشمعية الصافية والاسود طالع بيحب طالع بيحب حقه شاب ومن حقه طالع بيحب الشباب. حبايب قلبي خلونا لايك واشتراك، كان وياكم بالنشر. انتظرونا بالفيديو الجاي. راح يكون مقطع شوي طويل، طوله هيك 5 دقائق هيك. راح نشارككم باليوم مقطع قصير ويوم مقطع طويل، يعني يوميا راح نشارككم، بس يوم مقطع قصير مقاطع شورتز، والمقطع الثاني مقطع طويل. خذونا لايك واشتراك حبايب قلبي، خلينا نستمر وياكم بالنشر. هذا المقطع اللي بيحب أودعناكم.